يلا جاي. شو هدهد الصغير صاير لفاية ومالي خبر؟ لا تفضلي يا مو، تفضلي تفضلي تفضلي، اهلا وسهلا اهلا وسهلا، اهلين ابي، اهلا وسهلا. لا تواخذونا بس عم نعزل، قصدي ماجدة عم تعزل، البيت قايم قاعد. اهلا وسهلا، اهلين وسهلين يا مو، لا تواخذونا. وين بدنا نقعد؟ شوفوا الكركبه، ها الطقس حلو اليوم، خرج نقعد بجنينه، مو هيك يا مو؟ تفضلوا تفضلي يا مو، تفضلي تفضلي. اهلا وسهلا اهلا وسهلا. ما اهلا وسهلا. لك انت رجال انت؟ اخس عليك، اخس من بين الرجال، اخس. يا مو روقي ولا تزيدي علي، الله يوفقك، تفضلي ارتاحي. يعني تارك لي مرتك مسفوسه بالتخت وانت عم تشتغل عواضه بالبيت، لك عيب عيب هذا الشيء. يا يامو ماجدة مو مدفوسة بالتخت، ماجدة عزلت البيت كله وفاتت تتحمم، وأنا بس كنت عم لملم المماسة يعني. موت ولا أشوفك بهالمنظر. روح شوف إجاك الطلب، أوام روح ليكون في شي ناقص وما عملته. روقي يا مو، روقي يا مو، بروح وزارة الداخلية هي بدي رد عليها يا أمي. شوف شوف النبضات، شوف هيك عم يرفرف من قلبي. ميت أهلا وسهلا يا مو، ميت أهلا وسهلا. شو ست بدور ما خلصت حمامها؟ ليكون مفكرة حالها بليلة عرسها لساتها. لا خلصت يا مو، بس عم تلبس، راح استعجلها أنا. لك ابني اتركها على راحتها، اتركها على راحتها. اسكت انت سقف الحلق. نعيمة ماجدة. الله ينعم عليك حبيبي. يلا فوت حمام بسرعة مشان نروح لعند أهلي. أول شو بدي أقول لك؟ قول حبيبي قول. شو؟ عنا ضيوف. ضيوف؟ مين؟ قول حبيبي مين الضيوف؟ أبي وأمي عنا. شو بون؟ قصدي شو بدهم؟ في شي خطير لا سمح الله؟ ما بعرف، ما سألتهم. يلا خلصي بسرعة مشان تجي تسلمي عليهم. حاضر. هي أكيد أكيد جاي تتأكد من قصة الخاتم. لك يا لطيف مع قواها. ها ليك يا ماجدة اجي. أهلين وسهلين. يا أهلين، أهلا وسهلا. أهلين، كيفكم؟ كيفك مرت عمي؟ اشتقت لك حبيبتي، حبيبة قلبي. ايه باين. كيفك عمي؟ شو أخبارك؟ الحمد لله عمو، الحمد لله. إيه ما حكيتي لنا، إن شاء الله عجبك شغل اللفاية الجديدة؟ هادي قبرني ما في منه، خصوصا هالأيام هي صاير عم يساعدني بشغل البيت. شو تجاكرت أنا؟ عم يساعدك بشغل البيت ولا عم يحمل حمل عنك؟ بعيني شفته هي هو نازل بهالقشاطة وبهالممسحة وعم يقشط بهالأرض. يا يامو أنا قلت لك إنه ماجدة قبل ما تتحمم كانت عم تقشط معي. إيه لا تآخذني نسيت. قوم قوم ابنه لوديع، قوم نادي لبسمة. حاضر يا مو. بابا بسمة، يا بسمة تعي كلمي تيتي.